يا ترى مين هو؟ شو بيعرفني أنا؟ فكرته ديب قمت قوصته. بس إن شاء الله تحبوا بعضكم. تيتي. شو تيتي؟ ليش شو المشكلة؟ بس لازم يكون في معه موبايل. يا الله مطفي. شو هدول؟ أوه دخيل اسمك يا ربي. أنا الأدوية تبعي خالصين كلياتهم. ها عم تاخد نفس أدويتي يا مسكين؟ وهلأ زبطت. الشاب إلك وإلي أدويته. لساتك شاب ومعك الضغط يا معتر. يلا شرحي لشوف. ليش؟ لك شو بكي قوصته؟ لازم ننظف له الجرح تبعه. ليكي ما راح يصير شيء، مبين عليه قوي كثير. أول شغلة هلأ مننظف الجرح ومنضمده، بعدين مننظف الجرح يلي براسه وبتخلص القصة. بس هالشاب كتير حليوة، ما عجبك؟ تيتي لك انت مستوعبة انه قوصتي الشاب؟ بعرف قوصته، صارت من قبل، بتصير من وقت للتاني عادي. برأيي نحن لازم ننقله فورا على المشفى، بس ان شاء الله يا تيتي ما يروح يشتكي عليكي. لا أنا واثقة ما بيساويها. يلا شو ناطرة شلحيه. يعني من وين اجى هالشاب؟ لا بنعرف شي عنه ولا معه هوية ومطفي موبايله كمان. وانت شو بدك باسمه؟ قولي له رجالي وهو بيقول لك الحلوة مرتي. تيتي الواضح انه مالك منتبه على الوضع والمصيبة اللي نحن فيها هلا. ايه منتبهة، بس نصيبه يجي لهون. ها يلا شلحي أواعي. خير امي شو بدك؟ تفضلي فوتي. أنا نفس طاهر لهلأ ما رجع وموبايله مسكر. شو خير؟ معقول ما رجع لهالوقت هاد؟ ما خبرك؟ ما بعرف وين راح، قال لي مشوار صغير وراجع. بسيطة. ما شاء الله ما شاء الله، شو هالظهر العريض، كأنه أرض مزروعة خصبة وما بتنتهي. عجبتك هالجملة ما؟ يا ربي. الو علي. ايه لا تواخذني عم بتصل وفيقك، بعرف الوقت متأخر بس مضطر احكي معك. علي سؤال، طاهر اتصل فيك يا ترى؟ لأنه لسه لهلا ما رجع وموبايله مسكر. لا والله مصطفى ما اتصل. طيب إذا صار وحكى معك لكان خبرنا دغري لنعرف وينه. ايه اكيد طبعا. تمام يلا تصبح على خير. وانت من اهله. شو قال لك؟ يعني ما سمعتي شو حكيت؟ قال ما بيعرف شيء، ما اتصل فيه طاهر، ما بيعرف عنه أي شيء. إن شاء الله ما يكون عامل حادث. اسكت. فال الله ولا فالك. مراد حادث شو؟ برايك وقت الحكي هلا؟ يا الله دخيلك. طولي بالك، بيكون خالص شحن موبايله، ما بتعرفيه لطاهر؟ تعب وحب يريح حاله بشي قرنة. ايه اكيد هيك القصة. هلا شوي وبيرجع. يلا شباب بدلوا ثيابكم على السريع، خلونا نطلع ندور، وانتوا اشربوا شي شغلة ولا يهمك سخنة. مصطفى. يلا استعجلوا.
مين طاهر؟ لا هذا علي. الو علي، في شي اخبار عندك عن طاهر؟ لا والله أنا اتصلت لأسألك، ما رجع البيت؟ لا لسه لهلا ما رجع، من امبارح ماله مبين. انا والشباب بالليل دورنا عليه بكل الاماكن اللي بيروح عليها. ماشي مصطفى، أنا رح أدور كمان. طيب واذا بين معك شي خبرنا فورا علي. ماشي. أوه. تعي هزان، شوفي فاء حبيبك. خالتي مين انتو؟ ألف الحمد لله على سلامتك، ومشان الله ما تواخذها لستي. سمعت صوت بالليل وطلعت قوصت، وقعت وانضرب راسك. هلأ كيف حاسس؟ قلي أنت منيح؟ كيف حاسس؟ منيح ما شاء الله عليه، صار مثل الغزال. انت منيح ما؟ اهلين عمي. اتصلت فيني أسماء وخبرتني شو صاير مع طاهر. والله ما رجع على البيت، مو مبين من امبارح، وكلياتنا مشغول بالنا عليه. هو امبارح مرق لعندي وطلبت منه يوصل أدوية لخالتك حنيفة. مين هي خالتي حنيفة؟ ممكن تعطيني قميصي؟ رح جيبه. ما تاكل هم ابدا، ما عملنا لك شي بنوب، اصلا عيب قبل الزواج. لك شبكي خالتي، انت كأنك ما عم تجمعي. ايه كلهم بيقولوا لي هيك. وأنت مو عيب تحكي بهالأسلوب مع مرة كبيرة؟ لا والله، برأيك مين عامل العيب بيناتنا؟ إذا بتريد ما تواخذها لستي أو وسطك بالغلط، بترجاك لا تروح تشتكي عليها. لا يشتكي اذا كان بده، شب حليوه وقمر، معقوله ازعل منه اذا اشتكى؟ تيتي عيب يعني؟ شو حكينا؟ تيتي بكفي بقى. ليش بكفي؟ ها؟ يلا لازم تعتذري منه تيتي. قلي انت شو اسمك يا حلو؟ ها؟ حفيدتي كمان امبارح سألتني عن اسمك. شايفة كيف؟ كثير أكابرية، بس هي على طول حظها قليل. أنا حنيفة، وهالحلوة يلي قدامك بتكون حفيدتي، وهالقمر اسمها هزان. ما تشرفت بمعرفتكم بنوب. تتشرف، لسه بكير. لاحق، لسه مع الوقت بيمشي حالكم. خد. لا تزعل لو سمحت، عم تمزح معك. الله لا يحسن تواخذنا، أختنا. آسفين. أنا بدي أسأل حضرتك، ليش كنت جاي لعنا؟ الشيخ عثمان بعتني لهون مشان وصل لك الأدوية خالي. الشيخ عثمان، من بيت مين بتكون؟ أنا من بيت كاليلي. حلو، تمام. قديش محظوظة بهالرجال. لك ستك شو قصدها؟ قلت لك ما تواخذها لتيتي، معلش. طيب ما علينا، وإن شاء الله ما أرجع أشوفكن. لشو هذا الحكي؟ بتوقع هذا البيت اللي دلنا عليه عمي. حضرتك طاهر. ليك طاهر بك، انت معك حق اكيد، واعتذرت منك بالنيابه عن تيتي، بس كأنك عم تغلط بالحكي مع ناس ضلوا للصبح عم بيشيلوا من ظهرك ازاز وضمدوا لك جروحك. أنا غلطت؟ شو اللي صار هلا؟ قبل شوي توسلتي مشان ما أشتكي. انا ما توسلت، انا ترجيتك. ما كتير بتفرق. طيب ممكن تخليني انا ساعدك؟ شكرا، بقدر ألبسه. مشان ما يفتح الجرح، بس ثانيه. بقدر ألبسه لحالي.
هي بلشت المناقرة بين اثنين. ممتاز يا عيني. بعرف شو رح تكون آخرة هالموضوع. تمام. لا، شوي شوي عمالك. انت منيح؟ ايه دخيلك يا امي. السلام عليكم خالي. انت خالي حنيفة ما؟ ايه، بس مين انتو؟ جاي مشان طاهر كاليلي، انا بكون اخوه. حلو، جايين لهون يطلبوها. وهالبنت مين بتكون؟ اخت طاهر كمان؟ يا حبيبي شكلها مضيعة على الآخر هي، اتركيه علي. خالي طاهر كاليلي اجا لعندكم؟ ايه، امبارح اجى لعنا المساء إيه؟ وخطيبته سهرت معه للصبح. انا نمت بكير، ما بعرف شو صار بيناتهم. لحظة. قلي شو عم يصير هون؟ عفوا، مين الخانم؟ سألتك جاوبني. نفس طولي بالك. هو امبارح اجى لعنا وصارت مشكلة. لا تحكي إذا بتريدي. ماشي. طاهر فيك تفهمني؟ بصراحة صار في سوء تفاهم اسكتي شوي. صغير. نفس ما بعرف شو متخيلة، بس فهماني الموضوع غلط. والله فهماني غلط. ايه فهمني لكان. نفس هازان خانم. هازان كتير حلو هالاسم. ومين هي هازان؟ أنا. انتي ولا صوت. تعي لنحكي شوي برا. ليش؟ عم ازعجكن يعني؟ طاهر بيك، قلي مين الخانم؟ انا مين طاهر؟ ليش ما بتقلها مين بكون؟ بدها تعرف. مرتي. عفوا منك، تشرفت يا خانم. ما بدي اسمع صوتك. انت ابنه لمحمد مو؟ ايه خالي مزبوط، انا ابنه لمحمد. لساتها عايشة امك؟ ايه عايشة. معقول لسه ما ماتت؟ يا لطيف بسم الله. خالي شبك شو هالحكي هاد، الله يطولنا بعمره. حتموت بالاخر؟ في حدا ما رح يموت بهالدنيا؟ حتى السلطان سليمان مات. لانه كنتي بتعرفيه ما؟ بعرف امك؟ ما حكيت عن امي انا، عن السلطان سليمان عم بحكي. عم بحكي عن امك مو عنه. شو جاب سيرة امي خالي؟ عن السلطان سليمان عم بحكي معك انا. نفس خانم ليكي، عن جد انه صاير سوء تفاهم، يعني يا ريت لو تخليني اشرح لك. برأيي لا تسمعيني صوتك ممكن؟ نفس مو صح اللي عم تساويه. انا امبارح تقوصت، بعدين هازان ساعدتني. هازان حلو، رفعت الكلفة. أنا ما عم صدق. لا تلمسني، خلص أنا رايحة. طمنيني وين طاهر؟ اطمن مع الست هازان. ومنو هي هازان؟ قلت لك خطيبته لطاهر، ليش اخته انزعجت؟ عن جد بعتذر منك طاهر بيك، يعني انا حاولت فهمها اللي صار. الله يستر، ابصر شو رح تساوي. الله يستر. نفس طاهر انت وينك من امبارح؟ نفس وقفي شوي، مالك شايفة حالتي؟ الشيخ عثمان عطاني دواء لوصله لهي المرة امبارح، بعدين أنا. نفس استني، هي الخرفانة قوصتني. شوفي شو صار فيني. كنت اتصل طاهر، يعني ما خفت ينشغل بالي؟ بنتي نفس تعي لشربك قهوة. تعي معي. خالة لو سمحتي الله يوفقك اتركيني. لا أنا ما بتركك أبدا، مسكين أخوكي قوصته بدون قصدي. تعالي وراح أحكي لك اللي صار معنا. تعي معي. نفس امشي، خلينا نروح على البيت، أنا متصاوب. طيب خالتي بجي، أكيد رح تحكي لي الموضوع وما رح تخبي شي. طبعا أنا ما بكذب بنوم. تعي. نفس قولي لي شو اسمك يا حلوة؟ نفس. أنا حاسة إنك أخته لطاهر، ما هيك؟ ايه صح. لساتك عزبة؟ يا سلام. ليكي رفيقتي حليمة في عندها ابنها الوسطاني، في عنده حقل شاي بريزة، شاب طول بعرض ما شاء الله. وانتي اسم الله صبية وحلوة مثل القمر. شو رأيك زبط لك اياه؟ وراح يطلعوا حلوين ولادكم. تعي، شو رأيك بنتي احكي لك معاه؟ والله ابنها شاب بياخد العقل وشغيل ومرتب. خالي ورح حاكيها. يعجبك. لك انت ليش مفجوج راسك؟ شو صاير معك؟ انفج لأنه خبط بصخرة. حسبي الله. أهلين شيخ عثمان. في خبر عن طاهر؟ طلع من بيت الست حنيفة؟ تفضل لجوا شيخي.
السلام عليكم. وعليكم السلام شيخي. وعليكم تفضل. السلام بابا أهلين. أهلا وسهلا، تفضل عمر. شو صار، في شي خبر؟ مصطفى ونفس راحوا لهنيك. مو حضرتك قلت له على الموبايل عن حنيفة، فطلعوا لعند حنيفة اللي بالعقل، حنيفة المجنونة، مو هي قصدك؟ لا تقولي عنها هيك، حرام. يعني هي صح بتحكي شغلات غريبة، بس المخلوقة طيبة ومنيحة. حنيفة ما غيرها؟ مو حماتها لهديك اللي كان اسمها نيلوفر؟ ايه مزبوط. شايفة كيف في بنات عندهم حموات مجانين مثل حنيفة؟ لازم كل يوم تقعدي تحمدي ربك وتشكري على حماتك. بعد ما مات ابنها المسكينة صار معها مشاكل بعقلها، وطلعت على الجبل وما عاد نزلت أبدا. نيلوفر كمان بعد ما دفنته لجوزها وقبل ما ينشف ترابه راحت اتجوزته لهداك التافه. صح. وكمان عندها بنتين ما هيك؟ هي اتجوزت؟ والرجال اللي اتجوزته من عنا؟ لا شو ما بتعرف؟ مو من عنا الزلمة، أصلاً مانو تركي وما بتذكر من وين كان. أنا اللي سمعته إجا لهون قبل شي 20 سنة وأخذ مزرعة، ونيلوفر والمرحوم جوزها كانوا يشتغلوا عنده هن الاثنين. أنا رح أحكي لك، في هون ديب بلا أخلاق بيضل يهجم على دجاجاتي. بلا أخلاق؟ إيه مزبوط. مو طبيعي هالديب، حقير، يعني بس بيجي بيقتلهم أكل توا وبعدين بيرميهم. شو بده؟ والله ما فهمت. يعني لشو عم يعمل هيك؟ هو ليش مستقصدون؟ بعدين فجأة ليلة امبارح الدجاجات جنوا برا، عياط عياط. قمت أنا أخذت لك هالجفت وقوصته للديب، ولا بطلع بالغلط مقوسة أخوكي. ايه قربت لك لعنده وشو شفت؟ لا ما بيستاهل يا حرام. المسكين لقيته واقع وعم ينزف على الأرض وغميان لمعتر. وبعدين اجت هزان، لا ويا حرام هالمسكين فوق انفج راسه. هي عقوبة إلك. الله نفذه طبعا. وبعدين أنا وهزان فوتناه على البيت، وحفيدتي شلحته وهو ضل بلا ثياب. خالي شو عم تقولي؟ مو مزبوط، أنا كنت لابس بنطلوني. وبعدين هزان صارت تشيل حجار صغيرة وإزاز كانوا فايتين بظهره. ما قلت لك إنه شلحناه؟ كان في شوك كتير فايت بجسمه من تحت. خالي أكلت هوا على الأخير. كنت لابس بنطلونك، معلوم صدقتك. تفضلي تيتي. يسلموا بنتي. أهلا وسهلا. يسلموا ايديك يا اختي، شكرا، كلك ذوق. تفضل. أخي شبك خود من إيدها. والله علقت. عيب تنطرها لهزان، ما بصير شراب. رح تموت. أنا ما بدي يسلموا. مثل ما بتحبي. البنت حلوة وأكابر، ما هيك مصطفى؟ برأيي لازم تتزوج هالبنت. بعرف الموقف غريب، كنا حنخطب لفاتح ومراد بس إجا نصيبك قبل. مصطفى الحمل هيك بيعمل فيهن؟ هي الهرمونات؟ والله أنا ما بعرف يا طاهر، أصلا شو عم نساوي هون، مو فاهمان شي. والله أنا كمان مثلي مثلك. مصطفى شو رأيك أنت؟ نطلبها ومنقرا فاتحتون؟ منيح طاهر؟ نفس شبك، هو وقع وخبط راسه بحجر، انت شو صاير لراسك؟ مشان راسه بعرف شو بدي ساوي، بس هلأ مو وقتها. هات لشوف طاهر، انت اكيد مخلص عسكرية مو؟ لا انت زودتيها كثير حاجة. لا لحظة خالي معلش، طاهر خجلان من الموقف وطبعا مخلص خدمته، وما كانت حيالله خدمة بالكوماندوس. ما شاء الله ما شاء الله، الله يحميه من العين، كثير حبيته. لا تزعلوا من تيتي لو سمحتوا، هي تركيزها خافف شوي، بدكم تطولوا بالكم. ايه ولا يهمك. وأنا ما عاد فيني تركيز، بس عجبتها للخالة. حبيتيني ما؟ طبعا حبيتك، صحيح. ليكي طلعي. هذا هو سعد الله؟ ايه. لك مين بيكون هاد؟ قولي لي عجبك؟ مين سعد الله؟ يعني السؤال صعب، اخواتي ادرى بمصلحتي. يا عيني ما شاء الله على هالترباية. انا رح موت، بكفي بقى، يلا نفس، يلا اخي. طاهر بيك انا عن جد كثير اسفه. مو ضروري تتاسفي، خدي هي، يلا تعي نفس. شلون احساسك هلا يا افندي؟ ارجعوا مرة ثانية. يلا خاطرك خالي، ناطرين منكم زيارة. يا الله منك يا تيتي، ليش هيك سويتي؟ هالمرة رح يمشي الحال، عروستي الحلوة. حبيبتي يا روحي.
طاهر دير وشك لقدام، حركات الاهتمام هي ما رح تقنعني. أخي أنت بتعرف الحمل طبيعي يعمل هيك؟ لا تدخلني بينكم طاهر. ليك طاهر فيك تقول إنه ما معي حق أزعل منك، وأنا هيك لأني حامل وهرموناتي كتير ملخبطين، ممكن أبكي وعصب من أي شيء وهذا كله من الحمل. بس سؤال، عادي تكون بالليل وعلى الجبل مع هزار؟ هازان. يا ويلي شو هالتخبيصة طاهر. يي عفوا منك طاهر، عن جد آسفة لخبطت باسمها. معقول لخبط باسم جنابة؟ مو قصدي طاهر، عن جد ما تواخذني، هي هازان خانم. خلص نفس، شو بكي لا تكبري الموضوع. خالي حنيفة ما حكت لك كل القصة؟ طاهر دير وشك ممكن؟ لا مو قدران، عم يوجعني ظهري، لازم ضلني هيك. بس قدران تقعد معه. يا الله بقى، ما شفتيها المرة عم تخبص بكل حكية ومجنونة؟ قال بتقلك طلعت شوك من تحت، شو ما بعرف حالي، بس شالوا لي شغلات من ظهري. لك المرة ما فيها مخ بنوب، شو ما شفتيها؟ والله بكفي اللي شفته. مصطفى أنا غلطانة شي؟ لا والله معك حق. أخي شبك طاهر دخيلك، ارحمني، أنا عندي ولدين، أنا معه ما بنعلق معون. ديروا لوشك. بنتي لوين رايحة؟ بدي روح وديها. حدا بيعرف انك اجيتي لعندي؟ دقيتي لملك مو؟ دقيت لها وما ردت. طيب وامك الطماعة بتعرف انك هون؟ لا تيتي، ما بيعرفوا اني اجيت لعندك، بس عمو داوود تبع المزرعة يلي بيعرف. طيب وشو مشان ابوكي يا تيتي بنتي؟ لا تقولي هيك، هذا ماله ابي. هذا الزلمة لا ابي ولا ابو ولا ملك، ما دخلوا فينا. شو بدي احكي والله مو عرفانة، وما بعرف شو بدي اقول عن امك. بعد وفاة ابني وقبل ما ينشف تراب القبر تجوزت هالرجال. لو كان من نفس ديننا ما كنت بزعل بنوب، كنت مستعدة أنا أعمل لي عرسة. وزعلي على ابني صدقيني وقتها بقلبي كنت خبيته، ما عندي مشكلة. بس ما بعرف أمك كيف بتفكر، كأنه خلصوا كل هالرجال بهالدنيا، إنه ما في غير هالخسيس لحتى حضرتها تروح تتجوزه. طبعا معه مصاري، وهي امك وحده طماعه لهيك تزوجته. هالواطي اذا ما شاف الفرس بالاسطبل حيعرف. يلا بنتي رجعي الفرس، يلا روحي. رح نمشي، يلا. حبيبتي يا أهلا وسهلا جينجو بيك. وين هازان؟ برا الاسطبل؟ هازان خانم أخدتها. من امتى؟ اجت لهون امبارح الظهريات، أكيد راحت لعند ستة.
نفس. طاهر طول بالك عليها، مو شايف قديش متضايقة؟ إذا بتحكيها هلا رح تعصب زيادة، فأنا برأيي يا أخي اتركها شوي لحتى هي تروق لحالها. ما فيني ما حكي يا مصطفى، أنا ما عملت شي لحتى تعصب. لا إله إلا الله. نفس ليش تأخرتوا خير؟ وينه طاهر؟ هي ليكو اجا، بس نحن وهنيك طلبنا له بنت ليتجوزها. شو؟ ولك طاهر شو براسك؟ واقف. شو ما بعرف. مصطفى لك شو صاير؟ أمي اليوم طول الوقت عم بسأل نفس هذا السؤال تبعك. آسيا في شاي؟ شبك مصطفى؟ هلا وقت الشاي؟ يا الله. نفس شو بدك؟ لك طولي بالك، هي أنا حكيت لك وسمعتي من الخالة. طيب ليش ما اتصلت فيني قبل ما تروح لهنيك؟ ما اتصلت لأني ما كنت بعرف إني رح أتقوص نفس، وكمان كان خالص شحن موبايلي قبل ما أوصل لعند الجماعة. هيك بيصير على طول، يا بيخلص الشحن يا ما في تغطية بنوم. نفس ليكي أنا حكيت لك كل اللي لازم أحكي لك إياه، وما ضل في شي لحتى أقوله. قلت لي حكيت اللي لازم تحكيه؟ وشو الشغلات اللي مخبيها؟ هلا هذا اللي فهمتيه معقولة؟ ايه لكن شو تفسير اللي قلته؟ وهي الست هازان مين؟ بعدين انتبه، عم بقول هازان مو هازار مشان ما تزعل مثل قبل شوي. وليش ازعل؟ مين هي هزان اصلا لحتى تهمني نفس؟ ما بتهمني مين ما كانت. بس كأنه هي مهتمة ووصلت لدرجة خالة حنيفة عملتك خطيبة، بس بتعرف بصراحة معها حق. للصبح قدامها وانت شالح وقاعدة عم تداوي لك ظهرك وراسك، كنتوا بجو كتير حلو. لك قديشك رومانسي، الخطيب الرومانسي. ليكي الحمل هو اللي عم يخليك تفكري هيك، وبكره بتشوفي قديش رح نضحك على هالقصة. ليك طاهر مو كل شوية تحط الحمل سبب وتخليني أعصب بزيادة منك، وفوقها عم تضحك ومروق كمان. انت مو طبيعي. خلص سامحه يا بيك، لساته شاب صغير ما تعلم. الله يوفقك سامحه يا بيك. داود اسمع، أنا بهالطريقة عم أعمل معروف معك. يا داود خوفك على ابنك بدون ما تعلمه هو اللي عم يخليك تشوفه بهالموقف. اسمع لقلك، ضعفك تجاهه رح يأذيك، وهالضعف هاد أكيد رح يخلي شي مصيبة تصير. أنا هلأ عم امنع المصيبة هون. بدي علمه لابنك درس ما رح ينساه بنوب. المطلوب منك تشكرني على هالشي. داود عم استنى. أنا بتشكرك يا بيك. إيه؟ شو اسمك انت؟ 200. 200. الفرشاية على الحيوان ما بتنحط بالعكس. هاتها لهون رح فهمك. 200 ما بيصير ابدا تمشي الفرشاية بالعكس، بتحركها مع اتجاه الشعر بحركة دائرية، وإلا الحيوان رح يتعذب كتير. هاد حيوان اسمه ما في ينطق بلسانه، ما رح يقدر يقول لك وقف أنا عم اتوجع. طيب اللي بيقدر ما بيقدر. ما بيقدر. ولهيك شو لازم تعمل؟ شوف إحساسه. توجع ما هيك؟ حاسس فيه هلا؟ قل لي شو حاسس فيه؟ بتوجع؟ بتوجع؟ احكي.
طول بالك يا ابني. أهلين بنتي الغالية، اشتقت لك كتير. ليك على فكرة أمك وأختك رح يكونوا كتير مبسوطين برجعتك، لأنه مرق وقت كتير طويل. أهلا وسهلا فيكي ببيتك. دائما في طريقة لحتى خليكي تفهمي يا بنت، وهالطريقة هي أنا. افتحوا باب السيارة. يلا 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 امشي قدامي طاهر، خلص خلينا نروح بقى. ما بعرف، حاسس مو صح اني اترك البيت هلا. طاهر قال لي انت مالك شايف شلون حالتها لمرتك؟ معصبه وجنة، اذا وقفت قدامها وقلت لها مساء الخير رح تقول لك من وين بده يجي الخير؟ فليش لا تقرب وتجننها منك طاهر؟ شايف في نار قدام وشك، ببساطه لف من حواليها، اتصرف كانك مالك موجود. عم تفهم؟ روح انت وخليها تهدى شوي. بتعرف شو طاهر؟ قصص الابوه جديده عليك، ومشاكل الزواج ما عندك خبره فيها، فاعمل مثل ما عمل لك. اسمع مني، امشي يلا. دخيلك يا ربي. لك يا شباب، صار الظهر ولسه ما رحنا على الشغل، ما عاد فينا نتاخر اكثر. عمي الشباب هلا رح يوصلوك على الجامع. ايه، وانتوا لوين رايحين؟ بدنا نروح انا وطاهر على الشركه، عنا شغل. طيب طاهر تعال معي شوي لجوا، بدي احكي معك. انت استنى هون مصطفى. هلأ لشو الضحك؟ توأمي، شفت الفرق بين الحلم والواقع؟ وبعدين حاجة ضحك بقى. آسية، روحي نادي لنفس، خليها تجي لعندي. حاضر بابا. يلا. نفس، نفس تعالي، بابا بده يحاكيكي. الأولاد وينهم آسية؟ مع محمد بالغرفة، يلا تعي ننزل. أهلين بنتي الحلوة، هاتي بوسة. بدي منكم تسمعوني منيح انتو اتنين. بس حدا منحبه يكون طالع من باب البيت ما بيصير يطلع وهو زعلان. ولا تناموا زعلانين، أصعب شي نناموا في زعل، لأنه ما بنعرف شو حيصير. ممكن ننام وما نفيق لا سمح الله. حدا بيقدر يضمن إذا طلعنا من هالباب أكيد رح نرجع؟ وإذا رجعنا أكيد رح نلاقي اللي تركناهم بالبيت؟ كمان هالشي ما بنعرفه. تعلقوا بكل سبب يخليكن مع بعض وأجلوا هالزعل بيناتكن قد ما فيكن. الحياة بنعيشها مرة واحدة، فلازم تستغلوا كل لحظة وتحبوا بعض. لأنه إذا في حب بحياتنا وملاقيين حدا يحبنا ويعيش معنا، هي من أهم نعم ربنا علينا. فهمتوا كلامي؟ أنا هلأ رايح ورح أدعي الله يخليكن ويحميكن. بالمناسبة يا روحي، قبل ما يطلع جوزك ودعيه بالمحبة، وإن شاء الله المساء بس يرجع اعملي اللي بدك إياه وخذي راحتك، لأنه صار بين إيديكي ولازم يتحمل. خلص فهمت عليك، حروح. طيب أنا رح روح على الشغل. ظهري منيح ما يهمك، وجع عادي. هازان أكيد طيبتك. نفس، روح يلا. هلأ هيك عم تودعيني؟ ما سمعتي شو قال الشيخ عثمان؟ الله معك. ايه
طيب ماشي، معناتها رح روح على الشغل وطالع على السفينة مع أخي، وفي رافعات ضخمة صدفة وحدة منهم بتوقع فجأة ونحن تحتها. البقية بحياتك نفس كليلي. بعيد الشر عنكم. والله جد؟ طيب أنا رايح. طاهر، يا نعم. ما تنسى وعودك إلي اللي قطعتهم. ببالي دائما. نحن بالصالون ما بيصير عيب. بحبك. خلص انتي روح مرتي. بلا جنانك، مو وقته. الله يحميك. ها يلا خلونا نتحرك. شباب رح توصلوا عمي بدك تروح على الجامع ما هيك؟ طبعا بدي اروح على الجامع يا ابني، واصلا تاخرت. ايه حقك علينا، ما تواخذنا. ما بقى ركزت من بعد هالمشكلة. شباب اسمعوني، عمي طالع معكم، بتوصلوه على الجامع وبعدين بتلفوا من هنيك. ولوين رح تروحوا انتوا اثنين؟ على الشركة. فهمتوا شو قلت؟ اذا بتتأخروا ليك ايدي جاهزة وناطرتكم انت وياه. شرف. يلا يلا تفضل شيخي. ايه حاجة ضحك بقى. لك ايه شبك يا زلمة؟ الله معكم. توأمي؟ ليك خليني انا اسوق بدالك، لانك على قد ما عم تفكر وبتضل شارد يمكن تاخذنا لبرات البلد. تعرف توأمي، بظن براك ما رحت لعند امها بنوب، بتكون هربت منك على قد مو دمك تقيل. هربت ونفدت منك ونحن مجبورين فيك. ركاب يلا. آسفين شيخي نطرناك. شرف. شكرا ابني. بسم الله الرحمن الرحيم. بتعرفي شي هازان مين بتكون؟ هي حفيدة حنيفة المجنونة على الأغلب. والله ما بعرف إذا مجنونة. طيب سؤال، هي حنيفة شو قصتها؟ هازان بتكون حفيدتها؟ ايه بنت نيلوفر بعتقد، في عندها بنتين وبظن هازان بنتها الكبيرة. ايه، مرت عمي إلها شي 10 سنين قصتهم؟ شو 10 سنين؟ قولي 15 أو 20 سنة. طيب أكثر من 10 سنين. القصة إنه نيلوفر وجوزها بيشتغلوا عند واحد وسخ وحقير، بس كان هالرجال غني كتير، وزوجها كان يشتغل بالمزرعة تبع هالرجال ومسؤول عن الخيل، ونيلوفر كانت مسؤولة عن شغل البيت. وبعدين درينا إنه جوزها وقع من فوق الفرس وانكسرت رقبته. ايه صح. مع إنه جوزها مقضي عمره كله على الخيل، يعني ما بيتصدق إنه يموت بهالطريقة. يبدو هن ورا موته على الأغلب. وبعدين بعد ما دفنوا الزلمة تحت التراب ما مرق غير 3-4 أشهر واجت نيلوفر هي وهذا الغني صاحب المزرعة، شو اسمه والله مالي متذكرة، هو ماله من البلد بعدين لحتى أخذ الجنسية هون. اسمه كان غريب، متذكرة شو اسمه؟ آسية؟ ماني متذكرة شو اسمه، بس خلص مو هذا المهم. ايه ما علينا. هذا صاحب المزرعة هو ونيلوفر هوب تجوزوا. إيه أصلاً هاي المرة اللي اسمها نيلوفر هي من يوم ما عم تحلم تصير من الأغنياء. بعدين لما تزوجت منه لهالرجال هاد، كل الناس بالمنطقة ما عاد تعاملوا معهم أبداً. يعني هن من زمان كتير ما عاد بينوا وما عاد خلوا الناس يشوفون. وبعدين بنت نيلوفر الكبيرة هازان، ايه على الأغلب، لأنه أنا ما بعرف شو اسمها للبنت. بوقتها كان عمرها شي 12 أو 13 سنة، وكان في عندها أخت أصغر منها كان عمر الصغيرة 3 أو 4 سنين. المهم قالوا إنه انبعتوها للكبيرة على مدرسة داخلية، والبنت ما عاد رجعت لهون مرة تانية. نحن هذا هو الحكي اللي سمعناه. وطبعا المجنونة حنيفة صارت بهالحالة بعد ما توفى ابنها. هوب جنت المرة. ايه وهذا طاهر شو هالقصة اللي عاملها؟ فظيعة لهالحركات، معقول يعمل هيك؟ يا الله، يعني من بين كل الناس ما عرف يوقع إلا بين إيدين هالعيلة؟ والله يا نفس بنوب ما قصرتي بالشي اللي عملتي معه، كتير حلو. تصرفي هيك دائما، برافو برافو. نفس، شايفة سلفتك العظيمة آسية؟ جوزها زينة الرجال عملته لعبة بين إيديها وعم تتسلى فيه. اصحك تردي عليها لا تطاوعيها، تخرب لك بيتك والله. لوين مرت عمي؟ خليكي قاعدة عم شغل البيت مين رح يعمله؟ تاركة الصغار ينتبهوا على ابنك، والمطبخ من الصبح قايم قاعد. انتوا احكوا عن الناس ونموا. استغفر الله، دخيلك يا الله. مو لسه من شوي كانت قاعدة ومتحمسة وعم تحكي عن قصة هالعيلة؟ هي فيوزات مخها
عم يطقوا. ايه احكي لي كل اللي صار معك لحتى جنتي من طاهر. ما بعرف تفاصيل القصة، شو اللي صار؟ Bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim senden kaçıncı nefesim?